من غير عجن بقى ولا حاجه ولا تعب ولا تصبري تعجني ولا اي حاجه. هنعمل مع بعض احلى بيتزا بطريقه حلوه قوي. تابعيني في الفيديو وانت هتشوفي عملناها ازاي. ازاي عملنا الكميه دي كلها باقل التكاليف. تابعي الفيديو معايا وهتشوفي انا عملتها ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ قبل اي حاجة زي ما اتعودنا صلي على حبيبي وشفيعي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهارده هعمل معاكم بقى حاجة زي البيتزا كده، بس من غير ولا عجن ولا تخمير ولا دربكة ولا اي حاجة. هنعمل جلاش بنفس الحشوات بتاعت البيتزا اهو. معانا الجلاش، معايا هنا الطماطم وفلفل جبنه رومي وجبنه موتزاريلا وزيتون، وهنا سوسيس، وهنا السجق المدخن، فلفل حراق على بارد، وادي السمنه. هنعمله ازاي بقى مع بعض بطريقه سهله. ممكن تعملي الحشوه اللي انت عايزاها، لحمه مفرومه، تونه، بسطرمه، ميكس جبن، بس براحتك اللي انت عايزاه او اللي انت بتحبيه عامه في البيتزا اعمليه. خلاص، اول حاجه هندهن السمنه في الصينيه كويس. هنعمل ايه بقى؟ هناخد ورقتين من الجلاش هنحطهم في الصينيه. احنا عايزين الحروف من بره، يعني احنا عايزين نحط نص الصينيه كده ونسيب الحروف من بره. خلاص اهو كده. وهناخد ورقتين تاني هنحطهم قصادها كده. طبعا احنا دهنين الصينيه سمنه كويس عشان نقدر بعد كده نقلبها. ماشي. ورقه واحده بس هنحطها الناحيه التانيه اهوت. هي برضو، وادي الورقه التانيه. خلاص كده اهوت. عايزه تعمليها بقى في طاسه، عايزه تعمليها في صينيه، قالب براحتك. هنا بقى هنحط معلقه من السمنه تاني كده، وهنحط بقى الحشوه بتاعتنا. انا مثلا هحط في ديت كده اهوت، هحط ميكس الجبن اهو. ميكس الجبن مع الزيتون، يعني دي هعملها بميكس جبن، ميكس جبن مع الزيتون مع الطماطم. هاخد شويه من الطماطم، شويه من الفلفل، طبعا انا رشه ملح بسيطه على الفلفل علشان تدي طعم حلو. هقلب بقى الجبن مع بعض كده. عايزه تعمليها كلها ميكس جبن براحتك. ماشي. احطها بقى اهي. طبعا احنا حطينا حبه السمنه اهيت. خلاص. هناخد بقى الورق اللي احنا عملناه اللي هي اخر ورقه، هي هتبقى اول واحده نقفل بيها. حاولي بس ان انت تخليها تاخد مقاس الصينيه، يعني نزليها كده عشان تاخد معاكي مقاس الصينيه بتاعتك اهو. اول ورقه نزلناها اهو، يعني هنبدا من اخر حاجه اهو. وهرش رشه سمنه، بصي مسحه بسيطه اهي. هنا بردك هننزل ده كده اهوت. وهندي بردك الورقه ديت، لان هما كذا ورقه مش ورقه واحده. هنديها بقى رشه سمنه كده، وهنعمل التانيه معانا كده. وادي اول بيتزايه خلصت معانا. نحاول بس ان احنا نقفلها علشان احنا مش عايزين الحشوه بتاعتنا تبقى باينه اهي كده. اول واحده خلصت معانا، في اسهل بقى من كده. هعمل التانيه اهوت بردك. التانيه هيت معانا بردك، حطيت لها السمنه اهي، صينيه مش مدوره احطها اهي. بردك هنرص ورقتين اهوت، والناحيه التانيه كده ورقتين. حاولي بس انك تخلي القعر كده اهوت ماسك فيه ورق علشان ما يتقطعش منك وانت بتسوي اهو. وهنحط رشه من السمنه اهوت. وادي الناحيه التانيه معانا، وادي الناحيه دي بس. هنجيب بردك ميكس الجبن، ميكس الطماطم مع الفلفل. بصوا هنا حطينا بردك الجبن
الطماطم معلش والفلفل، وهنحط السوسيس معانا. يبقى كده انا عملت واحده بالسوسيس، واحده بالجبن اهي. بردك هحط لها رشه موتزاريلا عشان تدينا مطه، رشه بسيطه. هقلبهم بردك على بعض كده اهوت. حاولي انك تدي السوسيس والسجق او اي حاجه طبعا ما تتحطش نيه، بس السوسيس حاولي تديه تشويحه يبقى طعم السمنه حلوه فيه، مع ان انت بتبقي اتاكدتي ان هو بقى كويس. بصوا هنفرد كده الحشوه معانا برضو، هنفردها كده لاخر الصينيه او لاخر الطاسه اهو، عشان لما اجي افرد عليها تبقى لاخرها اهو. بصوا مش هنزود الطماطم علشان الطماطم ما تنزلش ميه معانا فتبوش الورقه. بصوا بردك اول واحده هي عملناها اهي، هنقفل نفس التقفيله اللي احنا قفلناها اهو اهي. بردك هنحاول ان احنا ما نبينش الحشوه عشان لما اجي اقلبها، لان احنا مش هنسويها في الفرن فما تعملش. طبعا ديت كبيره على الورقه، فهعمل ايه؟ هجيب ورقه من بقيه اللفه اهي، احطها كده اهوت، وهحاول بصي ان انا هدخلها من تحت، يعني هجيب الحروف كده اهي، هنجيب الحروف كلها. طبعا احنا ماسكينها جامد، بس هتحاولي ترفعي الحروف بتاعتك بالراحه خالص علشان ما تقطعيهاش اهي. بصي اهي، لو واضح في الفيديو، بصي بنرفع الحرف بالراحه خالص وبندخلها تحتيه، بحيث ان احنا نبقى دخلناها في الجناب فتطلع معانا كويسه اهي. هروح بقى اسويهم وارجع لك تاني. ادي اول واحده اهيت، انا سويتها وطلعت معانا طريه اهيت اهي، بس سخنه مش عارفه اقطعها. اكمل بقيه التسويه وارجع لك. بصوا انا كده اوريكم اهوت بيستوي ازاي. انا حطيته على الطاسه مع السمنه اللي احنا حطيناها فيها، اديتها وش الناحيه دي زي الرقاق كده، اديتها وش، واول لما حسيت ان هي استوت رحت قلبها. هنفضل بقى نهزها بالطريقه دي عشان ما تلزقش مننا ولا تتحرق في ناحيه واحده، وبعدين نقوم قلبينها. بصوا بقى كده انا هقلبها معاكم اهوت. لو حد اول مره يقلبها كده انا استوت من الناحيه دي، احط صينيه اكبر من الصينيه بتاعتي وبالراحه هتقومي قلبها كده اهي. مفيش اسهل من كده. هتشيلي بقى الصينيه وتقومي حاطها على الوش التاني بس كده. بصوا كده بعد ما خلصناهم اهمت اهيت طريه اهي. عملنا 1 2 3 4 تمام. والعجن بقى اهي طريه اهي، بس انا مش هعرف اقطعها لان هي سخنه قوي فمش هعرف اقطعها. بصي اهي دي بردت شويه اهي. بصوا الجبنه اهي اللي احنا حطيناها دي ميكس الجبن اهي اهيت اهي، طريه قوي وجميله. دي انا عملتها من غير بيض ولا حاجه، دي بعد ما خلصتها عملت بيضايه بملح وفلفل وحطيتها فوقيها وحطيت لها شويه من الخلطه وعملتها اهي برضو طريه. جربيها بقى بالهنا والشفا، متنسيش تدعيلي.